فلا زال أهل الفضل وأهل العلم ينصبون حضرة شيخنا المبارك شيخنا محمود بن عبيد الصوافي، أطال الله في عمره وبارك فيه. لا زالوا يقصدونه من مختلف الأمصار والأمطار. وفي هذه الليلة المباركة يحل علينا ضيف كريم شريف عزيز من جمهورية باكستان الإسلامية، فضيلة الشيخ المفسر محمد الطيب ابن محمد الطاهر، يعد أحد المفسرين في باكستان، وهو رئيس جماعة إشاعة التوحيد والسنة ورئيس وحدة المدارس الإسلامية، يشتغل بتفسير كتاب الله عز وجل، وقد أكمل تفسير كتاب الله عز وجل عدة مرات، ويقصده جم غفير من الطلبة في ذلك القطر من مختلف نواحيه، وقد بلغ في آخر جمع عدد طلابه 50,000 طالب. ولا يزال الطلبة يقصدونه ليلا ونهارا، وهو مشتغل وله من المؤلفات ما يربو على 11 مؤلفا، وكذا زوجه فهي أيضا مشتغلة بعلم التفسير، وقد صنفت في علم التفسير. وفي هذه الليلة المباركة نستغل هذه السامعة وهذه الفرصة الطيبة لنستفيد من فضيلة الشيخ، وهي من الفرص النادرة، فليتفضل مشكورا مأجورا. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. إخواني العمانيين، جئت للزيارة الشيخ محمود حفظه الله تعالى ورعاه. جئت للعمان قبل ذلك 4 مرات للسياحة ولأزور العلماء والمقامات الخاصة. جئت قبل ذلك فوجدت العمانيين أحسن أخلاقا، ونحن نحبهم ونحب العمانيين. وفي باكستان أنا إذا في الحفلات فأنا أقول لكل من الباكستانيين العمانيين أحسن أخلاقا، بارك الله فيه. كانت بلادنا مشهورة من الشركيات والبدعات والرسومات الباطلة، فقام شيخي وابي الشيخ محمد طاهر نور الله مرقده رد الأشراك والبدعات والرسومات الباطلة، وأشاع التوحيد والسنة في بلادنا، ودرس تفسير القرآن الكريم 50 سنة في باكستان، وتوفي، وبعد ذلك أنا أدرس تفسير القرآن الكريم. نحن إذا ندرس تفسير القرآن الكريم فأولا نحن ندرس أصول وقواعد لفهم تفسير القرآن الكريم.
الكريم. مثلا نحن نقول إذا كنت تتدبر في آية من آيات القرآن الكريم فلتنظر هل فيها تعريف القرآن أم فيه حكمة نزول القرآن الكريم. مثلا قال الله تعالى ذلك الكتاب لا ريب فيه ففيه تعريف القرآن الكريم. وقال الله تعالى في سورة إبراهيم لتخرج الناس من الظلمات إلى النور ففيه حكمة نزول القرآن الكريم. وإن لم تكن هذا فلتنظر هل فيه مخاطبة مع أحد، فإن كان المخاطبة مع أحد فهو كان من المنقادين أو من غير المنقادين. إن كان من غير المنقادين فغير المنقادين على 4 أقسام. القسم الأول المشركين، القسم الثاني اليهود، القسم الثالث النصارى، القسم الثالث المنافقين. فتدبر في الآية إن كان فيه رد على المشركين فالمشركين على 4 أقسام: المشركين بالعباد الصالحين، المشركين بالملائكة، المشركين بالكواكب، المشركين بالجن. فلتنظر في الآية الرد على أي فرقة من المشركين، ولتنظر الشرك على قسمين: الشرك الاعتقادي والشرك الفعلي. ففي الآية رد على أي قسم من الشرك، هل فيه رد على الشرك الاعتقادي أو فيه رد على الشرك الفعلي؟ إن كان فيه رد على الشرك الاعتقادي فالشرك الاعتقادي على 4 أقسام: الشرك في العلم، والشرك في التصرف، والشرك في الدعاء، والشرك في العبادة. المؤذن يقول في الآذان أولا 4 مرات: الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر، يعني يرد الأشراك 4. أولا يقول الله أكبر باعتبار العلم، الثاني الله أكبر باعتبار التصرف، الثالث الله أكبر باعتبار الدعاء، الرابع الله أكبر باعتبار العبادة. فإذا كان يرد الأشراك 4 فبعد ذلك يثبت التوحيد: أشهد أن لا إله إلا الله. فإذا كان رد الشرك الأشراك 4 وأثبت التوحيد فيقول حي على الصلاة، يعني الصلاة يقبل بعد ما كان عقيدة صحيحة التوحيد. وبهذا نحن ندرس تفسير القرآن الكريم وصولا لفهم القرآن الكريم. وإذا كنا ندرس وبهذا النمط صنف شيخي وأبي الشيخ محمد طاهر العرفان من وصول القرآن، وأديت كتاب شيخي وأبي إلى الشيخ حمود حفظه الله تعالى. وبعد ذلك نقول تفسير القرآن، فنحن نقول في كل سورة أولا 5 أمور: ربط السورة بما قبلها، ودعوة السورة، مقصد السورة، وتقسيم السورة باعتبار المزامين، وامتيازات السورة. فبعد ذلك نترجم بالبشر. نحن نقول البشر فنفسر في البشر. فربط السورة مثلا في سورة الأنعام أثبت الله تعالى مسألة التوحيد بالأدلة العقلية. ففي سورة الأعراف أثبت الله تعالى مسألة التوحيد بالأدلة النقلية. فبعد ذلك نقول مقصد السورة، مثلا سورة الأعراف فذكر الله تعالى فيه مسائل 3: الأول التصدي لرسول الله صلى الله عليه وسلم ولكل مبلغ، والثاني
اتباع ما أنزل، والرابع مسألة التوحيد. فأول المسألة التصلي لرسول الله صلى الله عليه وسلم فلا يكون في صدرك حرج منه. والثاني اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم. والثالث مسألة التوحيد. وذكر الله تعالى لإيذاء هذه المسائل الثلاثة الواقعات في سورة الأعراف. مثلا للتصلي واقعة موسى عليه الصلاة والسلام في الآخر، أن موسى عليه السلام قابل الفرعون وقابل بني إسرائيل وقابل مع السامري، لكن ما وجد في قلبه يعني خصلة من خصال ليترك مسألة التوحيد. والثاني اتباع ما أنزل. وذكر الله تعالى لإيذاء هذه المسألة واقعة الشيطان، يعني ما تبع حكم الله تعالى فصار مذموما مذكورا. والثالث واقعة مسألة التوحيد، فذكر الله تعالى لإيذاء هذه المسألة واقعة نوح عليه السلام، هود عليه السلام، صالح عليه الصلاة والسلام، وشعيب عليه السلام، كلهم قالوا لقومهم يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. فذكر مسألة التوحيد لإيذاء هذه المسألة، ذكر الله تعالى الواقعات. وبهذا النمط نحن ندرس تفسير القرآن، وبهذا النمط صنف شيخي وأبي الشيخ محمد طاهر كتابا سمت الدرر في ربط الآيات والسور وخلاصتها المختصر. فبهذا النمط نحن ندرس تفسير القرآن، وأنا أدرس في رمضان تفسير القرآن، وفي درسي في آن واحد 50,000 من التلاميذ، وأنا أدرس من الصبح إلى العصر، ولا أستيقظ ولا من التلاميذ يستيقظون. فنحن بهذا النمط ندرس، وفي الآخر ندعوكم. صف لي بلادي يا أبي، قلت اسمعي مني بني، هذه بلادك جنة تزهو مرابعها الفتية، دهرا حماها قومنا يعطيهم الأقصى هوية، لما تناسوا دينهم أذلهم شر البرية. قالت ألا من عودة أبداه مالكة نبيه، فرفعت صوتي قائلا أمران مفتاح القضية، أمران فاصغي يا ابنتي، إسلامنا والبندقية، لبيك إسلام البطولة كلنا نفدي الحمار، لبيك إسلام البطولة كلنا نفدي الحمار، لبيك واجعل من جمالنا ليسك سلما، لبيك إن عطش اللواء سكب الشباب له الدماء، لبيك إن عطش اللواء سكب الشباب له الدماء، لبيك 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 يا قدس إني قد وهبتك من شراييني دمي، أبدا ولن أرضى حلولا تستبيح كرامتي، وربوع حيفا والجلي أن استدارت غضبتي، لبيك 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 لبيك
هذا سبيل المؤمنين فآمنا لروعته